السلام عليكم لي جان. بون جيت اليوم ان شاء الله باش نديرو واحد ليكزارسيس، نحلو واحد ليكزارسيس تاع لو كونكور تاع لاني 2012. وفي هاد الكونكور غادي نديرو هاد ليكزارسيس، غادي نديرو واحد لو كا نشوفو في لو كور سموه لا فورميزو، معناتها غادي نديري لو كور باغ ان اكزارسيس. هاد ليكزارسيس في لينونسي تاع شنقولو اون كونسيدير لا موليكول دو تريتول. هاد لا موليكول اللي فيها 4 هادي تريتول فيها 4 فونكسيون الكول، سي ان بوليول. La première question, indiquer le nombre de carbones asymétriques et les représenter par astérisque sur la molécule. معناتها indiquer le nombre ou représenter la molécule. خصني نعاود نرسم لا موليكول. رسمت لا موليكول، هذه هي لا موليكول تاعنا، وراهم لي كاربون اسيمتريك. قلنا كاربون اسيمتريك 4 ليزون سامبل 4 سبستيتيون ديفيرون. وراهم لي كاربون، هذا الكربون هذا الكربون هذا الكربون هذا الكربون 4 اتوم دو كربون. وراهم لي كاربون اسيمتريك. اسكو هذا نبدا بهذا كربون اسيمتريك، هذا 1 ولا 2 3 و 4 كربون. الان اسكو سي ان كربون اسيمتريك، شافيه او اتش، شافيه هذا لو جروبمون، وهنا شاكاين سي اتش سي اتش اتش اتش، دو سبستيتيون ايدونتيك. هذا ماشي كربون اسيمتريك، قلنا كربون اسيمتريك 4 سبستيتيون ديفيرون. هنايا هذا مع ملي مع او اتش اللي مع هذا لو جروبمون، واللي مع هذا لو جروبمون واللي مع اتش، هذا سي ان كربون اسيمتريك باسكو 4 سبستيتيون ديفيرون. 3 كيما 2 فيه او اتش، فيه هذا لو جروبمون وهذا لو جروبمون وفيه الاتش، ماش راني راسمه في التوبولوجيك، ما نرسموش الاتش. دونك الان عندنا 2 كربون اسيمتريك 2 و 3. هذا اسكو سي ان كربون اسيمتريك، هذا فيه 2 هيدروجين، سي با ان كربون اسيمتريك. معناتها لا موليكول فيها 2 كربون اسيمتريك. لا موليكول فيها لو كربون C2 et C3، 2 carbone asymétrique. Ok, هذه la première question. رانا درنا la représentation تاع les carbones asymétriques C2 C3 وحسبنا le nombre C2 carbone asymétrique. نروح la deuxième question, on diluire le nombre de stéréoisomères et les représenter tous en projection de Fischer. شحال حاجة الأولى le nombre de stéréoisomères. Deuxième question, nombre de stéréoisomères donné par. On a le nombre de stéréoisomères, le cas les molécules qui ont des carbones asymétriques est donné par la relation 2 puissance m avec m fois le nombre de carbones asymétriques. Ok, on a deux carbones asymétriques, le nombre de stéréoisomères ou 2 puissance 2, car 1 parce que m égale à 2 carbones asymétriques, ça fait 4 stéréoisomères. Ok, le calcul c'est 4 stéréoisomères. Rappelez le 4, on a 4, donc on chauffe. Il faut représenter les stéréoisomères en projection de Fischer. معناتها هذه ندير Fischer، وقبل ما نديرو Fischer خصنا نفوتو على كرام. نعاود نرسم هاد لا موليكول، خصني ندير لها كرام تاعها. باش ندير كرام قلنا كرام لا شين كربوني لا بلو لونغ اون زيكزاك في لو بلون تاع لا فوي. معناتها نعاود نرسمها كيما راهي. او اتش هنا او اتش هنا، يبقى لي سبستيتيون تاع لي كاربون اسيمتريك هذا وهذا. كاين اون ليزون جي اون افون و اون ليزون اون اريير، اون ليزون اون افون اون ليزون اون اريير. شكون اللي يجي اون افون شكون اللي يجي اون اريير؟ حنا غادي نرسمو لي 4 ستيريوازومير. نجم نسيتي لي 4 ستيريوازومير، نجم نقول عليهم سي شحال عندي 4. نجم نسيتيهم هما هذا الكربون اسيمتريك قد يكون اس وهذا قد يكون اس، هذا ار وقد يكون هذا ار، قد يكون هذا اس هذا ار ار اس. معناتها كاين 4 بوسيبيليتي سي اس اس ار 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 اس و اس ار. هذوما لي 4 بوسيبيليتي. خصني نرسم هاد لي 4. انا باش نبدا لا بروميير فورمول اللي نبدا بها باش نسهل على روحي لا طاش، باش نخرج لا كونفيغوراسيون نرسم اون موليكول. غادي نخرج في وحده من هادو باش نسهل على روحي. انا نروح ندير الهيدروجين اون اريير باش لا ليكتور تاع لا كونفيغوراسيون تجيني سامبل.
Ok, ما نديرش inversion de configuration. حكينا على la configuration absolue تاع الكربون asymétrique كيكون l'hydrogène en arrière هو le substituant moins prioritaire معناتها la rotation اللي تقراها R c'est R واللي تقراها S c'est S. و en avant ندير les groupements hydroxy OH OH. Ok, هذه une première configuration ou le premier stéréosome رانا نقول. هذا غادي يكون واحد من هادو أربعة. نخرج لا كونفيغوراسيون تاعه. كيف نخرج لا كونفيغوراسيون تاعه؟ قلنا هذا 1 هذا 2 هذا 3 هذا 4 هذا 5. معناتها نبدا بالكربون 2 سي 2 مع منه ليي سي 2. خرج لا كونفيغوراسيون سي 2 راه ليي مع او اش راه ليي مع 4 سبستيتيون بيان سور. الهيدروجين هو الموان بريوريتير راه ليي مع هذا سي اش 2 او اش وراه ليي مع 3 شافيه او اش فيه H وفيه CH2. هذا كربون 3 اوكي وهذا كربون 1 هذايا والأو اش والH. دونك بريوريتي ورا الجروبمون بريوريتير هنا 8 هنا 6 هنا 6 هنا 1 numéro atomique Z. La priorité par numéro atomique Z d'après le classement CIP. هذا numéro 1 هذا 4 ما بقات ما بين هذا 6 6 دونك هذا 8 قلنا 8 سي نيميرو 1 هذا 1 سي الموان بريوريتير سي 4 بقات ما بين 2 3 شكون 2 شكون 3 كربون كربون ايغاليتي. هذا الكربون مع منه ليي مع اكسجين 8 هذا تاين ليي مع اكسجين 8. ومن بعد هذا الكربون مع مليتان مع هيدروجين. هذا الكربون مع مليي مع كربون عاود كربون ليي مع اكسجين كربون لي مع اكسجين. قلنا توجور نروح نخير لو سبستيتيون ولا ليليمون اللي عنده زاد بلو غران. اوكي ما نحكيش على الهيدروجين نروح نحكي ديريكتومون نحوس على ليليمون اللي عنده زاد بلو غران راه ليي بالكربون هو الاكسجين 8 سي بون. هنا الكربون مع مليي مع الاكسجين مع الهيدروجين ومع الكربون ندي الاكسجين معناتها نكومباري الاكسجين مع الاكسجين 8 8 ايغاليتي. نعاود نولي الكربون نقول الكربون راه ليي مع الهيدروجين هنايا وهذا الكربون مع مليي مور الاكسجين شكون كاين الكربون معناتها 6 معناتها entre l'hydrogène et le carbone. هذا c'est 2 وهذا 3 ونكلاسيهم هنايا. كي نشوف هذا الشيما هنايا الاش ما نحكيش عليه نيميرو 4 راه اون اريير. عندي ال1 راه الاو اش راه لتحت CH2OH هذا هو CH2OH راه sur la droite 3 و sur la gauche هذا هو 3 carbone 3 يجي sur la gauche. ونروح ندير la rotation 1 2 3. هذه c'est une configuration R. نقولوا 2 carbone en position 2 2 0. OK. نعاود le même travail pour le carbone numéro 3. صح يكون لا نديرها هنايا مابقاتنيش l'espace. Carbone numéro 3. Le carbone numéro 3 directement. Le carbone numéro 3 راه لي تانت مع OH lié مع H. C'est le même substituant, c'est les mêmes substituants. Lié مع un CH2OH ou lié مع un CH مع C2 carbone C2 carbone C2 هذا H OH ou lié مع مثلا مع CH2. كلاسمون هذا 8 كربون 6 كربون 6 وهذا 1 غادي نحكي نيميرو اتوميك زد اكسجين 8 كربون 6 كربون 6 هيدروجين 1 هذا سي نيميرو 1 وهذا 4 وبقات ما بين 2 3 ما بين هذا وهذا كيما شفنا في لو كا تاع لو كربون 2 سي لو ميم كلاسمون. هذا غادي يجي 2 وهذا يجي 3 اي j'obtiens هذا حكيت على هذا هذا حكيت على هذا. هنايا غادي يخرج لنا ال 1 او اش هنا يخرج لنا هذا 3 sur la droite sur la gauche وهذا هو 2 sur la droite. ال 4 ما نشوفهاش راه اون اريير 4 راه اون اريير وندير لا روتاسيون 1 2 3. هذه سي اون كونفيغوراسيون 3 0. اوكي راني خرجت اون كونفيغوراسيون. خرجت لا بروميير. انا في ليكزيرسيس قال لي رسم لي 4 ريبريزونت قال لي رسم لي 4
les 4 stéréosomères en projection de Fischer. معناتها انا خرجت هذه اذا رسمتها الاولى غادي نعاود نرسمها هنا هذه كيكون OH en avant H en arrière OH en avant H en arrière هنا les OH les bouts de chaîne هذه قلنا c'est le couple قلنا نقولوا numérotation هذا de 3 قلنا c'est 2 R 3 R ok قلنا هذا le couple 2 R